المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن الله عز وجل قال في كتابه: وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة، وجعل الزكاة قرينة الصلاة في كتابه جل وعلا. هذه الزكاة أيها الإخوة الكرام وهي من أجل العبادات وأعظمها، وهي عبادة مالية نتكلم فيها بإذن الله عز وجل أولا عن شروط وجوبها، ثم عن الأموال التي تزكى، ثم عن دفع الزكاة وإخراجها، ثم من تدفع إليهم الزكاة. بالنسبة لشروط وجوب الزكاة، تجب الزكاة ب4 شروط: أولها الإسلام فلا تجب على الكافر، الثاني الحرية فلا تجب على العبد لأن العبد لا يملك، وهذه قاعدة في المذهب أن العبد لا يملك، ولو ملكه سيده فإنه لا يملك. الثالث ملك النصاب، ونصاب كل مال بحسبه، وسيأتي معنا أنصبة الأموال الزكوية بإذن الله عز وجل. ولكن هنا ينبه إلى أن الدين يمنع من وجوب الزكاة، فينقص الدين من النصاب بقدره. مثال ذلك: شخص عنده مثلا 1,000,000 ريال وعليه دين قدره 1,000,000، فهل تجب عليه الزكاة؟ لا. لو كان عليه دين 900,000 وعنده 1,000,000 ريال فيزكي 100,000 المتبقية. الشرط الرابع مضي الحول، لا زكاة في مال حتى يحول عليه الحول، لكن يستثنى من هذا 3 أمور: أولها الخارج من الأرض، لأن الله يقول: وآتوا حقه يوم حصاده. الأمر الثاني نتاج السائمة، فإن حولها حول أصلها، يعني لو كان عندك 5 من الإبل، تمام، ملكتها في هذا اليوم، وجاء واحد وأعطاك هدية 5 من الإبل، كم تاريخ اليوم؟ 14 رجب 1437. خلينا نقول أعطاك 9 من الإبل، 9 من الإبل فيها شاة واحدة، خلاص، وفيها 6 منهن حوامل، 6 من هذه الإبل حوامل. طيب، يوم جينا في شهر نقول صفر وضعت الحمل، صار عندك كم؟ 15، فتم الحول وصار في 14 رجب 1438 صار عندك 15 من الإبل. عليك الزكاة 3 شياه ولا شاة واحدة؟ 3 شياه. طيب، ال6 هذه الزائدة ما تم عليها الحول، نقول حولها حول أصلها ولا يشترط فيها مضي الحول. الثاني مما يستثنى، أو الثالث مما يستثنى، ربح التجارة. إذا فتحت أنت تجارتك وبدأتها برأس مال قدره 100,000,000 ريال، خلاص، وصرت تتاجر وأرباح تردها في رأس المال وتزيد وكذا، نهاية الحول بدال 100,000,000 صارت 200,000,000. 100 الزائدة هذه الأرباح هل تم عليها الحول؟ لا، لأنها جاءت أثناء السنة، لكن حولها حول أصلها، فلا يشترط فيها مضي الحول. فيه مسألة طيب مهمة اسمعوها، وهي إذا تبدل المال من نوع إلى آخر فهل ينقطع الحول؟ يعني يتصفر العداد ولا لا؟ نقول عندنا أقسام. القسم الأول: إذا تبدل المال بجنسه. مثال ذلك: واحد عنده 5 من الإبل وشاف صاحبه عنده 5 من الإبل، قال: أبغى أتبادل معك، أنت خذ هذه ونأخذ هذه، تبادلا. يتصفر العداد في الحول وينقطع ولا الحول مستمر؟ الحول مستمر لا ينقطع، لأنه بدله بجنسه. الثاني: إذا بدل عروض بنقد، هذا البياع يبيع أقلام، اشترى من عنده، تفضل هذا قلم 100 ريال، أخذ 100. 100 هذه لما يستلمها يبدأ لها حول جديد من تاريخ استلامها، ولا حولها مبني على حول البضائع؟ لا، حولها مبني على حول البضائع. أخذ 100 واشترى فيها بضائع جديدة وحطها في الدكان، البضائع الجديدة اللي دخلت الدكان حساب الحول والعداد مستمر ولا يحسب لها حول يوم دخولها دكانه؟ مستمر، لأن شوف قاعدة: تبدل النقد بعروض تجارة أو عروض التجارة بنقد لا يقطع الحول، العداد شغال، ماشي؟ طيب، النوع الرابع: إذا بدله بغير جنسه، عنده 5 من الإبل للدر والنسل، قال: والله الإبل دي متعبة، أنا أبغى آخذ بقالة وأحول من الإبل إلى عروض التجارة، خلاص، فوجد واحد راعي بقالة، قال: اسمع، تأخذ 5 من الإبل وتعطيني البقالة؟ قال: خذ. فتبدل من
إبل إلى عروض تجارة، يبدأ الحساب يصفر العداد ولا يستمر؟ لا، يصفر العداد، ينقطع الحول لأنه بدله بغير جنسه، لأن هذه الإبل ليست للتجارة. أما لو كانت إبل للتجارة هذا محل آخر. بالنسبة للمال المزكى أيها الإخوة الكرام، الزكاة لا تجب في كل الأموال التي عندنا، فيها أشياء تجب فيها الزكاة وفيها أشياء ما تجب فيها الزكاة. تجب الزكاة في الأثمان اللي هي النقود، ذهب فضة أوراق نقدية، السائمة من بهيمة الأنعام إبل بقر غنم، الخارج من الأرض الحبوب والثمار والمعادن أو العسل لو سيأتي ذكرها، وكذلك عروض التجارة. بالنسبة للأثمان وهي أكثر أموال الناس اليوم، الأثمان وعروض التجارة في الغالب، النصاب في الأثمان يضم بعضه إلى بعض في تكميل النصاب. يعني لو كان عندك ذهب نص نصاب والنصف الآخر من النصاب فضة، هل يعتبر عندك نصاب؟ نعم، يعتبر عندك نصابا كاملا، يضم الذهب إلى فضته والنقد بعضه إلى بعض في تكميل النصاب. ما هو نصاب الذهب؟ نقول نصاب الذهب 20 مثقالا، والمثقال الواحد يساوي 4 جرامات وربع، إذا حسبناها تطلع 85 جرام. إذا عندك سبائك ذهبية في البيت وزنها 85 جرام من الذهب فإنه يجب عليك أن تزكيها. طيب إيش رأيكم في الحلي؟ الحلي من الذهب والفضة إذا كان مستعملا فلا زكاة فيه. الحلي من الذهب والفضة للمرأة أو للرجل، طبعا الرجل ما يكون من الذهب لكن مثلا خاتم ولا من الفضة، فنقول الحلي المباح المعد للاستعمال أو للإعارة عارية، يعني تعطيه مثلا جدة كبيرة بالسن ما تخرج ولا تحضر يعني أعراس، لكن عندها ذهب تعطيه إيش؟ البناتها وحفيداتها، هذا فأعد للعارية فهذا أيضا لا زكاة فيه. وأما إذا كان الذهب بقصد ادخار المال ففيه الزكاة. يعني المرأة تروح تشتري من محل الذهب أطقم ذهب، ليش تشترين؟ قالت والله الآن الذهب يتوقع ارتفاع السعر والأوراق النقدية وضعها الواحد ما يدري وش يصير فيها وكذا مدري إيش، فخليني أدخر أموالي في إيش؟ في حلي من الذهب. نقول هذا تجب فيه الزكاة. الفضة أيها الأخوة الكرام نصابها 200 درهم، والدرهم الواحد 3 جرام إلا قليل، يعني 2.97، ومجموع ذلك 595 جرام. فمن كان عنده من الفضة 595 جرام فعليه الزكاة. وأما النقد المعاصر ريالات دولارات جنيهات فنقول ينظر، إذا بلغت قيمته نصاب الذهب أو نصاب الفضة فإنه يجب عليك أن تزكيه. كيف تعرف هذا؟ تدخل على الانترنت وتشوف سعر مثلا الريال السعودي، تشوف سعر الفضة بالريال السعودي اليوم، وإذا دخلت مثلا افرض أنك لقيت جرام الفضة بريالين، جرام الفضة بريالين، كم يصير نصاب الريال السعودي؟ إذا فرضنا أنه ريالين، ما شفته قريب يعني شفته قبل فترة، بيصير 1190، بيصير 1190 ريال، واضح؟ وإذا كان 3 ريال بيزيد، وإذا كان 1.5 ريال ينقص، وهكذا. بالنسبة للمخرج في الأثمان يجب على الإنسان أن يخرج ربع العشر اللي هي 2.5%، والعملية الحسابية في هذا تحسب المال اللي عندك وتقسمه على 40، لأنه هو ربع العشر، تقسم على 10 عشان يعطيك العشر، وتقسم على 4 عشان يعطيك ربع العشر، يعني تقسم على كم؟ على 40. فإذا عندك 40 مليار مثلا زكاتها كم؟ مليار، واضح؟ ولا تنسى الصالحين من طيب. قال شرط زكاة بهيمة الأنعام. ننتقل الآن إلى زكاة بهيمة الأنعام. بهيمة الأنعام أيها الإخوة الكرام إنما تجب فيها الزكاة ب3 شروط. الشرط الأول أن يكون القصد من اتخاذها الدر والنسل، يعني قصده ليش؟ قال والله أنا عندي إبل كذا نشرب من ألبانها نأكل منها، تمام؟ فهذه تجب فيها الزكاة. طيب لو كان قصده من اتخاذها الركوب، وش قال؟ عنده 5 من الإبل يحمل عليها البضائع ويركبها، تمام؟ فهذه لا زكاة فيها. طيب لو كان قصده من اتخاذها التجارة فهذه ترجع إلى باب عروض التجارة وليس إلى باب زكاة بهيمة الأنعام. الثاني من شروط وجوب الزكاة السائمة أن تكون سائمة، بمعنى ترعى من المرعى. أما إذا كانت معلوفة هو اللي يجيب لها العلف فإنه لا زكاة فيها. طيب لو كان يعطيها علف بعض الأيام وترعى في المرعى في بعض الأيام فالعبرة في الغالب. إن كان أكثر الأحوال معلوفة فهي لا زكاة فيها، وإن كان أكثر الأحوال سائمة ففيها
الزكاة. ولا بد أيضا أن تكون بالغة للنصاب، ونصاب الإبل 5 والبقر 30 والغنم 40. ننتقل إلى الخارج من الأرض. واحد عنده مزرعة يقول أنا عندي ثمار أو حبوب تخرج من هذه الأرض، فهل تجب علي الزكاة ولا ما تجب؟ نقول تجب الزكاة في الحبوب والثمار ب3 شروط. الشرط الأول أن يكون مكيلا. المكيل مثل القمح، والعبرة في المكيل فيما كان في الزمن الأول في زمن النبوة. أما الآن فالناس أغلب الأشياء تصير موزونة عندهم وقليل التعامل بالكيل، لكن في الزمن الأول التمر، البر اللي هو القمح، الشعير، تمام، هذه كلها من المكيلات، فإذا كان مكيلا فيه الزكاة. طيب البطيخ ايش رايكم؟ البطيخ مكيل ولا لا؟ لا، معدود، صح ولا لا؟ وهكذا. الثاني أن يكون مدخرا. معنى الادخار معناها أنه ما يحتاج تحطه في الثلاجة ويجلس معك مدة طويلة، هذا هو معنى الادخار. فالتمر مثلا مدخر ولا لا؟ مدخر، ولهذا تجب الزكاة في ثمرات النخيل. والعنب يدخر زبيبا، واضح، يدخر زبيبا، ولهذا تجب الزكاة في ثمرات الأعناب، وهكذا. وأما ما لا يدخر مثل الجرجير مثلا لا يدخر، صح ولا لا؟ مثل الطماطم لا يدخر، فهذا لا زكاة فيه. الثالث أن يكون بالغا للنصاب، والنصاب 5 أوسق، والوسق 60 صاعا، فيكون المجموع 300 صاع، 300 من الآصع. وال300 صاع هذه يختلف أيها الإخوة الكرام وزنها باختلاف النوع، لأن بعض الناس يقول كم تساوي بالكيلو جرام؟ وش الجواب؟ نقول يختلف، ما ينفع نقول 300 صاع تساوي كذا وكذا، لأنه يختلف. بل حتى النوع الواحد، يعني مثلا التمر نفسه لو بتقول صاع التمر كم يساوي؟ صاع التمر كم يساوي كيلو جرام؟ لا، يختلف. فيه بعض الأنواع كبير وخفيف الوزن جدا، وفي بعض الأنواع صغير وثقيل. فالنوع اللي يكون صغير وثقيل ستجد الصاع يمكن يساوي 2 كيلو ونص، يمكن يساوي 3 كيلو. النوع الكبير خفيف تلقاه ما يساوي الصاع ولا كيلو ونص يمكن، واضح. فكل شيء بحسبه. لكن الفقهاء رحمهم الله تعالى يقدرون ذلك بالبر باعتبار أنه وسط، تمام، وليسهل تناقله بين الناس. والبر يقدره بعضهم ب2 كيلو الصاع من البر يساوي 2 كيلو 50 جرام تقريبا، 2 كيلو 50 جرام تقريبا، نعم. وفي خلاف يسير في مسألة التقدير بالنسبة للبر. ما هو الواجب في الخارج من الأرض؟ نقول هذا لا يخلو من أحوال. واحد يقول الحمد لله يرى هنا كلها أمطار، تمام، ونحن لا نحتاج إلى سقيا لهذه الزروع، فهذا يجب عليه أن يخرج عشر الحاصل. وأما إذا كان يسقيها بمؤونة هو الذي يوصل الماء إليها وكذا، فهذا يجب عليه نصف العشر. هذا ما يتعلق بالواجب في الحبوب والثمار. المعادن أيها الأخوة الكرام ما نصابها إذا استخرج الإنسان من الأرض معادن وبلغت قيمتها نصاب أحد النقدين من الذهب أو من الفضة، فإنه يجب عليه أن يزكي. يعني استخرج معدن، هل فيه زكاة ولا ما فيه؟ نقول انظر، هل قيمته تساوي نصاب الذهب أو نصاب الفضة؟ إذن فيه الزكاة. قيمته أقل من ذلك لا زكاة فيه، والواجب فيه ربع العشر في قيمته. وأما العسل أيها الإخوة الكرام فيجب الزكاة في العسل إذا استخرجه وكان بالغا للنصاب، ونصابه 160 رطلا ويساوي تقريبا 61 كيلو جرام. إذا خرجت عسل تقريبا لأنه يختلف كما قلت لكم تقريبا نصاب العسل لا يختلف، لأنه نصاب العسل أصلا مقدر بالوزن، معليش، نصاب العسل مقدر بالوزن. فإذا استخرج من العسل 61 كيلو جرام فإنه يجب عليه أن يزكي هذا العسل ويخرج منه العشر. فإذا عندك 100 كيلو من العسل تخرج منها كم؟ 10 كيلو. فيه مسألة يذكرها الفقهاء تبع لباب الخارج من الأرض، وهي الركاز. واحد قايم يحفر بيبني بيت فاستخرج وجد كنوزا عليها علامات الجاهلية، لأن الركاز هو ما وجد من دفن الجاهلية، والمقصود بالجاهلية هنا دفن الكفار،
وليس المقصود بالجاهلية فقط ما قبل بعثة النبي صلى الله عليه وسلم، لا، يعني وجد عليها علامات الدولة البيزنطية ولا كذا وكذا، يقولون هذا الركاز فيه الخمس ولا ينظر فيه إلى النصاب، يعني في قليله أو في كثيره يجب فيه إيش؟ يجب فيه الخمس، ويصرف خمس الركاز كمصرف الفيء لا كمصارف الزكاة، والفيء يصرف في مصالح المسلمين، والفيء يصرف في مصالح المسلمين. ننتقل بعد ذلك إلى عروض التجارة. هذا رجل عنده محل تجاري، عنده بقالة فيها أثاث مثل إيش؟ الثلاجات، فيها مواد غذائية للبيع، فيها مكتب وكاشير وآلات يعني كمبيوتر للحساب. هل هذه الأشياء تجب فيها الزكاة؟ نقول إنما تجب الزكاة في المعروض للبيع، يعني ما نقول قيم المحل كله، لا، تقيم السلع، عروض التجارة التي عرضت للبيع. كذلك مسألة العمارة، اللي عنده عمارة معدة للتأجير قيمتها 2,000,000، هل نقول كل سنة تزكيها؟ لا، إنما تجب الزكاة في النقد المتحصل منها وهو أجرتها إذا تم عليها الحول، وكذلك سيارات الإيجار. وأما بهيمة الأنعام المعروضة للبيع فهي من عروض التجارة، ولهذا لو كان واحد عنده 3 من الإبل لأجل التجارة، فيها زكاة ولا ما فيها زكاة؟ فيها زكاة، لأنها بالغة للنصاب. إن 3 من الإبل أقل شيء بتصير قيمتها كم؟ 15,000، يعني القليل 15,000 بالغة للنصاب، واضح، فيزكيها. مع أنها لو كانت متخذة للدر والنسل فإن 3 من الإبل لا زكاة فيها. وكما قلنا سابقا أن حول العروض لا ينقطع إذا تبدلت بالنقد، وكذلك العكس. ونصاب العروض ينظر فيه إلى قيمة نصاب الأثمان، فينظر إلى أقل النصابين. فلو كان عندك بضائع قيمتها تصل إلى قيمة نصاب الفضة تزكي، حتى لو كانت قيمتها لا تصل إلى قيمة نصاب الذهب. وفيها ربع العشر من قيمتها لا من أعيانها، يعني ما تجي في نهاية السنة أنت مثلا شغال في بيع الكتب، نهاية السنة تروح توزع على طلاب العلم الفقراء كتب، لا، الزكاة تكون من قيمتها لا من أعيانها. وأما زكاة الفطر فالفقهاء يقولون إنها زكاة ليست زكاة مال بل زكاة بدن، ولهذا شرع الطهر للصائم من الرفث والتقصير والخلل الذي يقع في الصيام. وهل زكاة الفطر واجبة؟ الجواب نعم، زكاة الفطر واجبة، لكن تجب على من؟ تذكرون احنا قلنا شروط وجوب الزكاة ملك النصاب. هل زكاة الفطر نقول فيها يشترط ملك النصاب ولا ما يشترط؟ ما فيه نصاب في زكاة الفطر، بل زكاة الفطر تجب على كل من قدر على إخراج صاع من الطعام زائدا عن حاجاته الأساسية وحاجات عياله ومن يعولهم يوم العيد وليلته. واحد يوم العيد منتهي الراتب، تمام، ما معه في جيبه إلا 300 ريال، خلاص 300 ريال، تعال يكفيك هذه 300 ريال لك أكلك وأولادك وكذا يوم العيد؟ قال لي نعم، بل يبقى معي كمان 100 ريال. تجب عليه الزكاة ولا لا؟ زكاة الفطر؟ نقول نعم، تجب عليه زكاة الفطر، ويجوز أن تصرف له أيضا زكاة الفطر. يعني هذا إذا كان ما عنده إلا هذا المال وما يعني عاجز عن تحقيق حاجاته الأساسية بعد يوم العيد إلى نهاية السنة، تمام، فيجوز إعطاؤه من زكاة الفطر، فهو يعطي ويعطى، ماشي، نعم. وأما وقت زكاة الفطر عندنا وقت جواز، نقول يجوز تقديم زكاة الفطر قبل العيد بيوم أو يومين، ما في مانع تخرج الزكاة يوم 29 رمضان، ما في مانع تخرجها يوم 30 رمضان، واضح. ويجب إخراج زكاة الفطر بغروب الشمس ليلة العيد. ومعنى هذا لما نقول وقت وجوبها هو غروب الشمس، أعطيك ثمرة من ثمرات هذه المسألة. لو أن الإنسان زوجته في المستشفى وضعت حملها بآخر يوم رمضان، بعد وضع الحمل قال المؤذن الله أكبر، يبي يخرج الآن زكاة، هو خرج الزكاة قبل ولادتها، خرج عنه وعن زوجته، ما عنده أولاد، هذا أول مولود، ثم وضعت قبل أذان المغرب بدقيقة، يجب عليه أن يخرج عن هذا الطفل ولا لا؟ نعم يجب، لأن هذا الولد أدرك وقت الوجوب فثبت الوجوب على هذا الطفل أو عن هذا الطفل، بخلاف ما لو أنها وضعت بعد أذان المغرب فغربت الشمس ثم جاء
الطفل وولد فلا يجب إخراج الزكاة عنه، لكن يستحب، لأن الزكاة تستحب زكاة الفطر حتى عن الجنين. واضح؟ ووقت الأفضلية، الأفضل في الأوقات أن يخرجها يوم العيد قبل الصلاة، ويكره أن يؤخرها حتى بعد صلاة العيد. فإذا أخرها بعد صلاة العيد نقول هذا وقت كراهة، لكن يجب أن يخرجها. فإذا غربت شمس يوم العيد ولم يخرج زكاة الفطر نقول يجب عليك قضاؤها، مع أنك تأثم بتأخيرها. إذن تأخيرها عن يوم العيد يأثم به، لكن يجب القضاء. ما الذي يخرج في زكاة الفطر؟ أصناف 5: صاع من البر اللي هو القمح، ويجوز أن يخرجه دقيقا، تمام، أو التمر أو الشعير أو الزبيب أو الأقط. هذه 5 أصناف. تعرفون الأقط؟ مجفف هنا، اللي هو يسمونه المضير، معروف ولا يأكلونه في المنطقة هنا ولا موجود؟ المضير. إذا لم يجد واحدا من هذه الأصناف 5 فإنه ينتقل إلى غيرها من غالب قوت البلد. إذا لم يجد مثل الرز الآن، فإذا لم يجد البر ولا الشعير ولا التمر ولا الأقط فإنه ينتقل إلى الرز مثلا. طيب، مسألة إخراج الزكاة. إخراج الزكاة أيها الإخوة الكرام واجب على الفور. يعني إيش على الفور؟ الحول تم اليوم، حسب الحول، إذا اليوم تم الحول يقول إن شاء الله بعد شهر شهرين كذا أخرج الزكاة. يجوز؟ لا يجوز تأخيرها، يجب إخراج الزكاة على الفور. ولهذا من الأخطاء أنك تربط الزكاة بالسنة الميلادية، لأن السنة الميلادية أكثر من السنة الهجرية، فيؤدي هذا إلى إيش؟ إلى تأخير الزكاة. المخرج أيها الأخوة الكرام، يخرج الإنسان المال، إما يخرج المالك بنفسه الزكاة، أو يوكل فيها مثل الجمعيات الخيرية الآن يوكلها، أو إذا كان المال مالا لقاصر من الصبيان أو من المجانين فإن الذي يخرج الزكاة عنهما وليهما. وهنا تعلم أن الزكاة تجب في مال الصبي والمجنون ولا ما تجب؟ تجب الزكاة في مال الصبي والمجنون يخرجها عنه وليه. أين تخرج زكاة الفطر؟ نقول عندنا زكاة المال تخرج في بلد المال. واحد عنده تجارة مثلا، شيء منها في أبها، شيء في المدينة، شيء في مكة، نقول تخرج زكاة كل مال في بلد المال. واضح؟ وأما زكاة الفطر فإنك تخرجها في البلد الذي تكون فيه أنت عند وجوب زكاة الفطر عليك. واحد معيد مثلا في المدينة وهو من أهل أبها، زكاة الفطر يخرجها في أبها ولا في المدينة؟ يخرجها في المدينة. وأما وقت إخراج الزكاة فهي تجب بنهاية الحول، ويجوز في وقت جواز اللي هو أن تقدم على الحول بحول أو حولين، ولا يجوز أكثر من ذلك. وأما من تدفع إليهم الزكاة فإن الزكاة تدفع إلى أصناف 8 ذكرهم الله عتابه في قوله: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. هذه 8 أصناف ذكرها الله في كتابه. الأول الفقراء. من هم الفقراء؟ هم من لا يجدون شيئا أو يجدون بعض الكفاية دون النصف. يعني لو فرضنا أن رجلا راتبه الشهري 2000 ريال، الله يرضى عليك ويجزاك خير، وعنده 10 أولاد و3 زوجات، الله يبارك فيك ما شاء الله، حبتين مرة واحدة واسطة، جزاك الله خير. فنقول عنده 10 أولاد و3 زوجات، كم نفقاته في الشهر؟ إذا كان ينفق مقتصدا يعني أعطونا كذا تقدير مثلا. اليوم 100 في اليوم يعني 3000. الأجر خلى راتبه 1000 واحتياجاته كم؟ هذا 100 مع الإيجار الشقة ولا بدون؟ بدون. مشكلة. طيب على كل حال افترض أن شخصا راتبه 2000 ريال واحتياجاته الشهرية 5000 ريال، احتياجات أساسية. يكون مثلا عنده طفل مريض، عنده كذا، المقصود احتياجاته 5000 ريال الأساسية، فهذا تسميه إيش؟ تسميه فقيرا. لو كان راتبه 2000 واحتياجاته 3000 مسكين. واضح؟ إن كان لا يجد شيء فقير، أو يجد أقل من النصف هذا فقير، وإن كان يجد أكثر من النصف لكن لا يجد كل احتياجاته فهذا اسمه إيش؟
اسمه مسكين. واضح؟ طيب كم نعطي الفقير والمسكين؟ كم نعطيهم من الزكاة؟ الحين واحد زكاته قلنا 1,000,000، هو جاء واحد فقير قال أنا فقير راتبي 3000 أو راتبي 1000 ريال واحتاج شهريا 3000، عندي عجز في الميزانية 2000 ريال شهريا، حاجات أساسية. كم يعطي هذا راعي 1,000,000؟ قال خلاص خذ 1,000,000 كلها. ممكن ولا لا؟ لا، يعطيه ما يسد حاجاته لمدة سنة. هذا عنده 2000 في 12 كم؟ 24,000، فيعطيه 24,000. واضح؟ هذا الفقير والمسكين. العاملون عليها وهم الذين يعملون على الزكاة، إما بجمعها من الأغنياء أو بتوزيعها على الفقراء أو بحفظها بين الجمع والتوزيع. حفظها بين الجمع وإيش؟ والتوزيع. فهؤلاء العاملون على الزكاة يعطون من الزكاة. كم يعطون؟ واحد كلف من قبل ولي الأمر بجمع الزكاة وراح للأغنياء وكذا وكذا وجاب 40 مليون، 40 مليون جمع زكوات، نعطيه كم؟ 2.5% حق الدلالة ولا أكثر ولا يأخذها كلها؟ ما دام أنه حلال عليه الزكاة ليش ما يأخذ 40 مليون كلها؟ أحسنت، يعطى بقدر أجرة مثله. تعال هذا أنت كم اشتغلت؟ قال والله اشتغلت شهر. اشتغل شهر، وش هذا الشخص مثله إذا اشتغل شهر يكون راتبه بالعادة 10,000 ريال، إذا نعطيه كم؟ نعطيه 10,000 ريال. الرابع المؤلفة قلوبهم، وهم الذين يرجى بعطيتهم إسلامهم أو كف شرهم عن المسلمين. قد يكون شخص مثلا زعيم في بلده من الكفار فيعطى من الزكاة إذا كان يخشى من شره وهكذا. الخامس الرقاب، وهم المكاتبون، ويجوز أيضا أن يفك منها الأسير المسلم. والمكاتب هو العبد الذي اشترى نفسه من سيده على أقساط معلومة فتعطيه ما يسدد به دينه. وكذلك يمكن أن يصرف في فك أسرى المسلمين وفداء الأسرى. السادس الغارمون، وهم الذين عليهم ديون يعجزون عن وفائها. واحد عليه ديون ما يقدر يوفيها فنقول هذا غارم تجوز له الزكاة. وقد يعطى الغارم من الزكاة مع قدرته على سداد دينه في حالة إذا كان غرمه لإصلاح ذات البين، يعني حصلت مشكلة بين قبيلتين وكادت تصير حروب ودماء وكذا، فهو أصلح بينهم، قال خلاص أنا أدفع الديات كلها وأدفع كذا، المهم أصلح بين الناس وتحمل دينا بسبب ذلك، فهذا إيش؟ يجوز أن يسد عنه دينه ولو كان قادرا على وفائه. السابع في سبيل الله، والمراد بهم المجاهدون في سبيل الله، فإنهم يعطون من الزكاة بقدر ما يكفي لذهابهم وغزوهم ورجوعهم. وابن السبيل هو مسافر انقطعت به السبل، راح يحج مثلا وضاعت فلوسه وما يجد فلوس يشتري بها تذكرة عودة أو تكاليف العودة إلى بلده، فيعطى إيش؟ ما يوصله إلى بلده. هناك 3 أصناف لا يجوز دفع الزكاة إليهم حتى لو كانوا من الفقراء أو من المساكين. أولهم الكافر غير المؤلف. إذن الكافر الله يجزيه لا يعطى من الزكاة. بارك الله فيك. الكافر لا يعطى من الزكاة إلا إذا كان من المؤلفة قلوبهم. الثاني من تلزمهم النفقة، واحد يبغى يعطي زكاة ويعطيها لأولاده ما يجوز، أو يعطيها لزوجته لا يجوز، لأن هؤلاء تلزم النفقة عليهم. واضح؟ الثالث منهم آل البيت، وهم بنو هاشم، فإنهم لا يعطون من الزكاة لما جاء ذلك في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم. يذكر الفقهاء رحمهم الله تعالى بعد أحكام الزكاة أحكام الصيام. وأحكام الصيام تعرفونها، كل سنة أنتم تلقون الدروس وتعلمون الناس أحكام الصيام. وهذه الدورة كما قلت لكم الهدف منها الأساسي هو معرفة الخريطة الإجمالية والإدراك الإجمالي لأبواب الفقه، وأما التفاصيل فإنها لا تدرك بمثل هذه السرعة. الصوم نتكلم أولا عن الصائم ثم عن الصوم ثم عما يفسد الصوم وما يفعل في نهار الصوم. الصائم يا أخوان له شروط 6. هذه الشروط أنواع، منها ما هو شرط للوجوب، ومنها ما هو شرط للصحة
تمام. أما الشرط الأول فهو الإسلام، أن يكون الصائم مسلما، هذا شرط صحة وشرط وجوب. ولهذا لو جاكم الشيخ في المكتب التعاوني دعوة الجاليات، لو جاكم واحد كافر بيوم 6 رمضان قال لكم أنا أبغى أدخل في الإسلام، فقلت له تعال أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله ودخل في الإسلام، هل تقول له اقضي عليك 5 أيام فاتت عليك قضاءها؟ نقول لا، لأنه لا يجب عليه قضاء الصوم الذي كان حال كفره. الثاني العقل، فلا يجب على المجنون ولا يصح منه الصوم. الثالث البلوغ، والبلوغ شرط وجوب وليس بشرط للصحة، ولهذا الصبي يصح صومه ويعود على الصوم إذا أطاقه كان عنده قدرة على الصوم، فإنه يجب على وليه أن يأمره بالصوم وأن يعوده عليه. كذلك أن لا يكون الصائم حائض ولا نفساء، فالحائض والنفساء لا يصح صومها ولا يجب عليها أداء، لكنه يجب عليها قضاؤه. وأما الشرط الخامس فهو أن يكون صحيحا مقيما، الصحيح يخرج المريض والمقيم يخرج المسافر، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى. طيب أيهما أفضل للمسافر؟ المسافر والمريض لو صاما لصح، لو صام المريض تعنى وتكلف صح صومه، والمسافر يصح صومه، لكن أيهما الأفضل؟ هل الأفضل الصوم ولا الأفضل الفطر؟ المذهب أن الفطر أفضل، يقولون الفطر أفضل، ولهذا عندكم يقول شرط للوجوب ولأفضلية الأداء، بمعنى أن الصحيح وأن المريض والمسافر الأداء في حقه ليس هو الأفضل لعدم تحقق الشرط، بل الأفضل في حقه أن يفطر ثم يقضي. حاجة جوع فقط؟ لا لا لا. من هو؟ سمعت أن عند المسافر أنه يفطر على قدر حاجته. لا لا، غير صحيح. المسافر أبد يفطر بالأكل وبالشرب وبالجماع وبسائر المفطرات، ولا يقتصر على قدر الجوع، ولو كان أصلا شبعان ما هو بعد أذان الفجر. لكن تنبهوا هنا مسألة، المسافر له 3 أحوال. الحالة الأولى أن يكون أول اليوم مقيما ثم يسافر، فهذا الأفضل في حقه إكمال الصوم باتفاق المذاهب الأربعة. يعني واحد جالس في أبها ورحلته بعد الظهر، إقلاعه بعد الظهر إلى مكة إلى جدة، جيد، لما ركب الطيارة وسافر، الأفضل في حقه الصوم ولا الفطر؟ الصوم بالاتفاق، ويجوز له الفطر لكن الأفضل الصوم. الصورة الثانية أن يسافر من قبل الفجر واليوم كله في سفر، هو رحلته بالليل وجالس بجدة يوم كامل، هذا اليوم الذي يكون فيه على حال سفر الأفضل فيه الفطر وليس الصوم. الصورة الثالثة أن يكون في أول اليوم مسافرا ويعلم أنه يصل إلى البلد في نفس اليوم، فهذا المذهب أنه يجب عليه الصوم. يعني واحد بجدة مسافر من أهل أبها وجالس بجدة ورحلته اليوم الفجر، رحلته بعد الظهر إلى أبها، يصل إلى أبها العصر، هل يجوز أن يفطر في جدة؟ المذهب لا يجوز أن يفطر، يقولون لأنه يعلم أنه يصل. واضح؟ اتضحت المسألة؟ طيب، ننتقل بعد ذلك الشرط الأخير وهو السادس، وهو الاستطاعة. الله يرضى عليك يا. فالعاجز عن الصوم لا يجب عليه الصوم، بل يجب عليه قضاؤه إن كان عذره يرجى زواله. وأما من لا يرجو زوال عذره مثل المريض، يسمونه مرض مثلا مزمن لا يرجى برؤه، فهذا المرض المزمن أو الشايب الكبير الذي لا يستطيع لكبر سنه نقول يفطر ويطعم عن كل يوم مسكينا لأنه لا يستطيع القضاء. أما الصوم أيها الإخوة الكرام فإنه من جهة حكمه 4 أحوال، إما صوم واجب، والصوم الواجب بأصل الشرع هو فقط صوم رمضان. طيب والنذر والكفارة هذه ليست بأصل الشرع، أوجبها المكلف على نفسه، أما النذر هو الذي نذر، وأما الكفارة هو الذي فعل الفعل الذي أوجب عليه هذه الكفارة. ماشي. النوع الثاني الصوم المحرم، فيحرم على الإنسان صيام يوم العيد وأيام التشريق
يحرم صيام يومي العيدين وأيام التشريق. وأما الصوم المسنون فأولا الصوم المطلق أن يصوم لله عز وجل في أي يوم من أيام السنة، تمام؟ فهذا عمل صالح وفيه أجر إلا الأيام المنهي عنها. النوع الثاني الصوم المستحب النفل المقيد، وهو الذي قيده الشرع بيوم. ومن أمثلته من يعطينا أمثل؟ 6 من شوال، يوم عرفة، أيام البيض. أحسنت، وهذا الصحيح، أيام البيض وليس الأيام البيض، الصحيح أيام البيض لأنها فيها تقدير، أيام الليالي البيض. أيضا عاشوراء، بالمناسبة محرم كله يستحب صومه، وآكده عاشوراء ثم تاسوعاء. أيضا 9 ذي الحجة كلها، وآكدها يوم عرفة. وأيضا وأفضل الصوم، وأيضا الاثنين والخميس، وأفضله صيام يوم وإفطار يوم. ويكره إفراد هذه الأيام بالصوم، وهي يوم الجمعة فيكره إفراده. أما لو صام الجمعة والسبت أو الخميس والجمعة فلا يكره. والثاني السبت يكره إفراده بأن يصوم السبت من غير صيام الجمعة ولا صيام الأحد. وكذلك يكره إفراد الشك، يوم الشك وهو يوم 30 من شعبان إذا كانت السماء صحو. 30 من شعبان إذا كانت السماء صحو فهذا يكره صومه. والمقصود بالكراهة كراهة إفراده بالصوم. أما لو وافق صوما كان يصومه، متعود يصوم الاثنين والخميس، وافق هذا يوم 32 فلا بأس أن يصومه. وكذلك بالنسبة لرجب يكره تخصيصه بالصيام، أن يصوم رجب من بين الأشهر ولا يصوم قبله ولا بعده. رمضان أيها الإخوة الكرام، رمضان أيها الإخوة الكرام هو الواجب بأصل الشرع. وبماذا يجب؟ بماذا يدخل شهر رمضان؟ يدخل بأحد 3 أمور. الأمر الأول إذا كملنا شعبان 30 يوم معناها بكرة إيش؟ رمضان. الأمر الثاني إذا رؤي الهلال، وهنا مسألة، إذا رؤي الهلال هل كل بلد لها رؤية مستقلة ولا كل البلدان رؤية واحدة؟ المذهب يقولون إذا رؤي الهلال في أي بلد ثبت الصوم في إيش؟ في جميع بلدان المسلمين، والمسألة محل خلاف. الثالث إذا حال دونه غيم. في مسألة أخرى في الرؤية، هل يكفي رؤية واحد ولا لا بد من شاهدين عدلين؟ واحد ولو امرأة عدل. الثالث إذا حال دون الهلال غيم أو قطر، طلعوا يشوفون الهلال إلا والله غيوم، مثل عندكم هنا أبها دائم غيوم، صح؟ لهم غيوم، ما رأوا الهلال بسبب الغيم، فهل يصام ولا يفطر؟ المذهب أنهم يصومون، يسمونه يوم الغيم. وهذه المسألة من مفردات المذهب. قال المرداوي في الإنصاف رحمه الله، يقول هذا المذهب يعني وجوب الصوم، يقول هذا المذهب وعليه الأصحاب ونصروه وصنفوا فيه التصانيف وردوا حجج المخالف وقالوا نصوص أحمد تدل عليه. ودخل الحنابلة رحمة الله عليهم في هذه المسألة في معارك علمية وصنفوا فيها كتب، منها كتاب لابن الجوزي ومنها كتاب لأبي يعلى ومنها كتاب لابن عبد الهادي ومرعي الكرمي وغيرهم. فيه كتاب لابن الجوزي اسمه درء اللوم والضيم عن صيام يوم الغيم. لا، المذهب يجب صومه، لكن فرقوا بين الغيم وبين 30 إذا كانت السماء صحو. إذا السماء صحو هذا منهي عنه اللي هو يوم الشك، وإذا السماء غيم يقولون هذا ليس يوم الشك المنهي عنه بل هو يوم الغيم. طيب، بماذا يخرج رمضان؟ يخرج رمضان ويدخل شوال إذا أتموا رمضان 30 يوما. إذا أتموا رمضان 30 يوما، خذ على الهامش كذا، إتمام رمضان 30 يوما بناء على الرؤية. أما إذا أتموا رمضان 30 يوم بناء على الغيم فلا يفطرون، لأن صيامهم في الغيم محتمل. واضح؟ نعم. وكذلك يقولون إذا صاموا بشهادة واحد في أول الشهر، صاموا بشهادة واحد فإنه لا يفطرون، لأن الفطر لابد بشهادة 2. وهذا هو الأمر الثاني، وهو شهادة عدلين برؤية الهلال. ولا يدخل الشهر ولا يخرج بمجرد ولادة الهلال من الناحية الفلكية، ولهذا الحساب الفلكي يستفاد منه. ولكن إذا قال الفلك
إن الهلال قد ولد، فلا يلزم من ذلك دخول الشهر. واضح؟ لا يلزم من ذلك دخول الشهر. نعم. لا، الحساب الفلكي بيستفاد منه في التثبت من الشهادة وما إلى ذلك، لكن مجرد ثبوت الحساب أنه ولد الهلال لا يدخل الشهر. المفطرات أيها الإخوة الكرام من أهم مباحث الصيام، أكثر ما يسأل عنه الناس في رمضان المفطرات 8 ولا كم عندكم؟ 7. طيب، وطبعا الحسبة تختلف، لأن في بعضها 2 يدخل في 1 أو تفصلهم. أول مفطر من المفطرات وهو أعمها وأشملها أن الفطر يحصل بإيصال شيء إلى الحلق أو إلى الجوف عامدا مختارا، فإذا أوصل إلى جوفه شيئا من أي موضع كان، سواء في ذلك الشرب مثال أو الأكل، تبون مثال ولا ما يحتاج؟ طيب، فيقولون على الهامش، يقولون مرة مراقب دخل على مدرس وهو يفطر في الحصة، فقال هذا يوم دخل المراقب قال شفتم يا أخوان هكذا آداب الطعام، أنه يكون أول الأكل باليمين، تقول بسم الله، على أساس أنه إيش؟ تطبيق عملي يعني. الشاهد يا أخوان، نقول إيصال شيء إلى الحلق أو إلى الجوف من أي موضع كان مفطر، سواء طعام أو شراب، أو حتى لو لم يكن طعاما أو شرابا، يعني حتى السم. وليس بالضرورة أن يكون مغذيا، الله يجزيك خير، ليس بالضرورة أن يكون مغذيا، لو كان شيء مضر يفطر يفسد الصوم. واضح؟ ويدخل في ذلك حتى لو أدخل الشيء من الدبر، اللي يسموه الفقهاء الحقنة، يقولون إذا احتقن فسد صومه، اللي هي الآن نسميها التحاميل، الحقنة الشرجية أو التحاميل. المذهب أنها تفطر. وكذلك أيضا مما يدخل في إيصال الشيء إلى الجوف إذا تعمد استنشاق البخور أو تعمد إدخال الماء من أنفه فإنه يفسد صومه. الثاني من المفطرات التقيؤ عمدا، فإذا تعمد القيء فسد صومه. والثالث الجماع، والجماع هذا فيه كفارة إذا كان في نهار رمضان. الفطر بالجماع فيه الكفارة إذا كان في نهار رمضان، هذا قيد، يعني لو كان حتى في صوم القضاء، واحد أفطر يوم من رمضان وقضى، في يوم القضاء جامع، فهل عليه الكفارة؟ لا، الكفارة إنما تجب بالجماع في نهار رمضان. ما هي كفارة الجماع في نهار رمضان؟ هي مثل كفارة الظهار التي ذكرها الله عز وجل في كتابه. أولا عتق رقبة، فإن لم يجد فصيام شهرين متتابعين، فإن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا. ومن المفطرات الاستمناء، تمام، أو الإمناء أو الإمذاء عن مباشرة. إذا استمنى فسد صومه، إنسان إذا استمنى فهمنا فسد صومه. كذلك إذا أمنى عن مباشرة، يعني باشر امرأته فنزل منه المني فسد صومه. وكذلك إذا باشر امرأته أو قبلها ونحو ذلك فنزل منه المذي، خرج منه المذي، فهذا على المذهب يفسد صومه، وهو محل خلاف. بعض العلماء يقول المذي لا، إنما الذي يفسد به الصوم المني، إنزال المني إذا باشر فأنزل، ولكن المذهب يقولون حتى المذي. من المفطرات أيضا إذا كرر النظر فأنزل المني، شوف تكرار النظر إذا ترتب عليه مذي لا يفسد الصوم، لكن إذا ترتب عليه إنزال المني فسد الصوم. من المفطرات أيضا الحجامة، والحجامة يفسد بها صوم الحاجم وصوم المحجوم. ومن المفطرات أيضا نية الفطر، فمن نوى الإفطار أفطر، من نوى الإفطار أفطر. يقول الفقهاء وليس كمن أكل أو شرب، يعني لو كان في صوم النافلة، فنوى الإفطار ولم يأكل ثم تراجع في نيته، فهل له أن يكمل الصوم؟ أنت في صيام نافلة، صايم يوم الاثنين، اتصل عليك واحد قال اليوم عازمينك على الغداء، قلت خلاص تم وعزمت على الفطر، ثم ارسل لك رسالة قال والله صار لنا ظرف هونا، قلت تدري أجل أنا صايم وأنت لم تأكل، ما رأيكم؟ يصح، لكن يقولون يحسب له الصوم من النية الثانية لا من النية الأولى.
ننتقل الآن إلى ما يفعل في أيام الصوم. عندنا أشياء مستحبة وهي السحور، تسحروا فإن في السحور بركة، وعندنا تأخير السحور وتعجيل الفطر، وأن يكون الفطر على رطب الله يجزاك خير، وأن يدعو عنده، وأن يقول إذا سابه أحد أو شاتمه إني صائم. ومن المسائل المستحبة وهي ليست خاصة بالصوم لكنها تتأكد في رمضان وهو الاعتكاف. ما الذي يباح؟ هناك أمور مباحة ينص عليها الفقهاء أنها لا تؤثر على الصوم وأنها مباحة، مثل بلع الريق وشم الطيب وذوق الطعام لحاجة. يعني إيش ذوق الطعام لحاجة؟ مثل عزمت أنت ناس عندك في البيت، جايك ما شاء الله 50 واحد من القبيلة، والزوجة الله يجزاها خير واقفة من الصبح وهي تصلح الشربة وتصلح الأكل، ثم شكت في قدر الشربة هل حطت فيه ملح ولا لا؟ فماذا تعمل؟ شكت، تبني على اليقين؟ مشكلة. فنقول لا بأس أن تتذوق حتى تعرف أن الملح مضبوط والأمور طيبة ولا لا، لكن لا تبتلع، إنما تضع على لسانها وتلفظه، وهذا لحاجة. وكذلك يباح القبلة للصائم إذا كانت شهوته لا تتحرك بها، ويكره للصائم المبالغة في المضمضة والاستنشاق، وأن يجمع ريقه ويبلعه، يقعد يجمع الريق ويبلعه، وأن يتذوق الطعام من غير حاجة. يعني زوجته شافها تذوق عشان الملح، لكن هو ما له داعي يجي يذوق معه لأنه لا حاجة في ذلك. وكذلك يكره مضغ العلك القوي. والمقصود بالعلك القوي، العلك عند الفقهاء نوعان: علك متحلل إذا مضغته تتحلل الأجزاء وتدخل إلى الجوف، هذا محرم ومفسد للصوم. أنت لو أخذت لك علك الآن من البقالة وقمت تمضغ، يتحلل منه ويدخل الجوف ولا لا؟ يدخل من الجوف، فهذا لا يجوز للصائم. لكن لو قاعد يمضغ ومن بعد إلى طلوع الفجر، تمام، وأذن المؤذن لصلاة الفجر وهو قاعد يمضغ واستمر في المضغ، يؤثر. الغالب أنه خلاص ساعتين ما عاد فيه إيش، ما عاد يتحلل منه شيء، صح ولا لا؟ فاستمراره في مضغه بعد الفجر يكره ولا يحرم، لأنه ما يدخل منه شيء، واضح؟ وكذلك من المكروهات القبلة إذا كانت تتحرك بها الشهوة. أما القبلة إذا كان يترتب عليها إنزال المني أو المذي فهذه محرمة، ولهذا تشوفوها في المحرمات. كذلك يحرم الغيبة والبهتان وكل ما يفسد الصوم فإنه يحرم على الصائم. ومن الأمور المحرمة بالنسبة لمن عليه قضاء من رمضان، يحرم أن يؤخر إلى رمضان الآخر، وعنده فرصة يجوز أن يؤخر خلال السنة، لكن تأخيره إلى رمضان الآخر لا يجوز. فإن فعل فعليه مع القضاء إطعام مسكين عن كل يوم، عليه مع القضاء إطعام مسكين عن كل يوم. بالنسبة للاعتكاف وهو لزوم المسجد لطاعة الله عز وجل فهو سنة. والله شوف، السواك للصائم المذهب يقولون يكره السواك بعد الزوال، تمام، يكره السواك بعد الزوال. وأما إذا كان المعجون يدخل منه الشيء ويغلب على الظن دخول شيء فهذا يجتنبه قبل الزوال وبعد الزوال. الاعتكاف سنة في رمضان وفي غير رمضان، لكنه في رمضان آكد، وفي العشر الأواخر أفضل، ويشترط فيه النية، وأن يكون في مسجد جماعة، ما يروح مسجد مهجور ما تقام فيه الجماعة يعتكف فيه، لأنه يفعل مستحبا ويفوت واجبا إن كان من أهل وجوب الجماعة. أما إذا كان الشخص لا تجب عليه الجماعة كالمرأة فهذا لا بأس من اعتكافها في مسجد لا تقام فيه الجماعة. ويشترط في الاعتكاف الطهارة من الحدث الأكبر والمكث في المسجد، ولا يحدد بمدة. ولهذا لو جلس 5 ساعات في المسجد ناويا الاعتكاف صح ذلك، لكن لا بد من حصول شيء من المكث. أما يدخل من باب ويطلع من باب لا، ما يكفي هذا في نية الاعتكاف. وركن الاعتكاف لزوم المسجد بنية. بماذا يبطل الاعتكاف؟ يبطل بأحد 4 أمور. أولا الحيض، امرأة اعتكفت وحاضت خلاص بطل اعتكافها. الثاني الجماع، ولا تباشرهن وانتم عاكفون في المساجد، وكذلك إذا باشر امرأته فأنزل. والرابع خروجه من معتكفه أو من مسجد من غير حاجة. لاحظ الخروج المعتكف، عندنا الخروج للضرورة والخروج للحاجة والخروج لغير حاجة. واحد جالس بالمسجد معتكف ثم اضطر للعلاج، ناسي الدواء تبعه، وهذا الدواء لو ما أخذه ممكن يسبب له مصيبة في البدن، وما وجد أحد يجيب له، فخرج للحصول عليه
فهل يجوز ولا لا؟ لا بأس، هذا خروج لضرورة ممكن يعتبر. الثاني الخروج لأجل حاجة. كيف حاجة؟ واحد معتكف في المسجد طال عمرك يجيبون له تمر والماء في المسجد، وهو متعود ما يستطيع يتحمل هذا، يشق عليه مشقة شديدة، ما يموت ولا يصيب له مصيبة ولا مرض، لكنه يشق عليه مشقة شديدة. تقول صيامك 10 أيام ما تأكل إلا تمر وتشرب ماء، يشق عليه، فخرج لأجل يأكل رز ولحم. فما الحكم؟ يجوز ولا لا؟ يجوز، لأن هذا خروج لحاجة. لكن الأمور طيبة وعنده أكل وشرب وكل شيء، أراد يخرج قال والله أشتهي المطعم الفلاني ولا أشتهي آيس كريم مثلا، فخرج، فنقول هذا يبطل اعتكافه بهذا الخروج. هذا ما يتعلق بمسائل الصوم. الحج أيها الأخوة الكرام أو المناسك، نتكلم عن الحج وعن العمرة وعن الذبائح. بالنسبة للحج نريد أن نعرف الحاج وحكم الحج والأفعال التي تفعل في الحج. أما الحاج الذي يجب عليه، ما هي شروط الحاج؟ ما هي شروط الإنسان الذي يحج؟ أول شرط الإسلام، لا بد أن يكون الحاج مسلما، وهذا شرط وجوب وشرط صحة، ولهذا الكافر لو حج غير صحيح ولا يجب عليه. الثاني العاقل، والعقل شرط صحة، فلا يصح الحج من المجنون ولا يجب عليه. الثالث البلوغ، وهو شرط وجوب، فلا يجب الحج على الصبي. وشرط صحة ولا ما هو شرط صحة؟ يعني الصبي لو حجه صحيح يصح، إذن ليس شرط صحة، لكن الفقهاء يقولون هو شرط إجزاء. يعني إيش؟ يعني لا يجزئه عن حجة الإسلام. ولهذا إذا حج الصبي عمره مثلا 8 سنوات 9 سنوات قبل البلوغ فبلغ، فإن حجته قبل البلوغ لا تسقط عنه الفرض، بل يجب عليه أن يحج حجة أخرى إذا بلغ. الرابع الحرية، وهي أيضا تكتب عليها شرط إجزاء، فإذا عتق العبد حج أثناء رقه ثم عتق فإنه ما شاء الله تبارك، فإنه عليه أن يحج مرة أخرى. كذلك من الشروط أن يكون الإنسان قادرا على الحج ببدنه وبماله، يكون قادر على بدنه وبماله. إذا كان قادرا ببدنه وبماله وجب عليه أن يحج. وأما إذا كان قادرا ببدنه لكن ليس عنده أموال فهذا لا يجب عليه الحج. واحد ما شاء الله صحته قوية في الصين، ما عندي فلوس، هل تقول يجب عليك أن تحج؟ لا. طيب لو كان العكس، كان مريضا مقعدا لا يستطيع أن يحج لكن عنده مليارات ما شاء الله، يجوز ولا يجب؟ يجب عليه الحج بغيره لا بنفسه. يعني كيف؟ نقول يجب عليه أن يخرج من ماله لشخص يحج عنه ويعتمر عنه. هذا ما يتعلق بشروط الحج. طيب نأتي الآن إلى قضية مهمة جدا جدا في الحج، وهي التي يكثر السؤال عنها، وهي مسألة الأفعال التي تفعل في الحج. الحج له أركان وله واجبات وله سنن وله محظورات. يقول صاحب النظم الجلي: للحج أركان وواجبات وسنن كذاك محظورات. ما هي أركان الحج؟ أركان الحج لا بد منها، ولا يجبرها دم ولا تسقط بشيء، وهي 4 أركان. أولها الإحرام، والثاني الوقوف بعرفة، والثالث طواف الإفاضة، والرابع السعي. نقف للأذان ولا لسه شوي؟ طيب نقف نكمل بين الأذان والإقامة بقية مسائل الحج إن شاء الله. يا أهلا بالشيخ. أشهد أن لا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أول ركن من أركان الحج هو إيش؟ الإحرام، والإحرام هو نية الدخول في النسك. وأما الثاني فهو الوقوف بعرفة، والوقوف بعرفة مدته على المذهب 24 ساعة من طلوع الفجر يوم عرفة إلى طلوع الفجر يوم العيد. فإذا وقف ولو لحظة في خلال هذه 24 ساعة صح منه الركن، صح منه إيش؟ الركن. الثالث هو طواف الإفاضة، وطواف الإفاضة ركن. والطواف في الحج عندنا طواف ركن وطواف واجب وطواف مستحب. الركن الإفاضة، والواجب الوداع، والمستحب القدوم. ووقت طواف الإفاضة يبدأ بعد نصف الليل من ليلة مزدلفة، تمام. وأما الرابع من الأركان فهو السعي، والسعي لابد أن يكون بعد الطواف. أما واجبات الحج أيها الإخوة الكرام فأولها الإحرام من الميقات إن كان من أهل المواقيت، وإن كان من غير أهل المواقيت فإن كان من أهل مكة فإنه يحرم بالحج من مكة، والعمرة يخرج إلى الحل فيحرم من الحل. ومن واجبات الحج أيضا الوقوف بعرفة ليلا، فإذا وقف بعرفة نهارا فقط دون أن يقف أي جزء من الليل يصح حجه ولا لا؟ يصح، لأنه أتى بالركن لكنه فوت الواجب فعليه دم. ولهذا نقول الواجب من هذه الواجبات إذا تركه فعليه دم، فإن لم يستطع للدم أو لم يجد فعليه صيام 10 أيام، 3 في الحج و7 إذا رجع، قياس على دم التمتع والقران. الثالث من واجبات الحج ما هو؟ خلنا نأخذه بالترتيب قبل رمي الجمار. المبيت بمزدلفة، المبيت بمزدلفة، والمبيت بمزدلفة يكون إلى نصف الليل، فإذا انتصف الليل جاز له أن يدفع، لكن المستحب أن يبقى بمزدلفة إلى طلوع الفجر يصلي الفجر ويجلس حتى يسفر جدا. ومن واجبات الحج أيضا رمي الجمرات، جمرة العقبة يوم العيد، والجمرات الثلاث في كل يوم من أيام التشريق. جمرة العقبة يوم العيد ممكن يرميها من بعد نص الليل ليلة مزدلفة، وأما الجمرات الثلاث فلا يرميها إلا بعد نصف النهار، بعد الزوال، خلاص بعد زوال الشمس في كل يوم من أيام التشريق إلى غروب الشمس. وأما الحلق والتقصير فهو أيضا واجب ولا بد فيه من تعميم جميع الرأس، وكذلك المبيت بمنى من الواجبات، والواجب يحصل بمبيت كل ليلة بأكثر الليل. والسابع من واجبات الحج طواف الوداع، طواف الوداع، ويكون طواف الوداع بعد الانتهاء من المناسك. وأما السنن فهي كثيرة لا يتسع المقام لحصرها، والقاعدة في هذا أن كل ما جاء من مناسك الحج عن النبي عليه الصلاة والسلام غير الأركان والواجبات فهو من السنن. وأما محظورات الإحرام، وهنا المحظورات هذه في الحج وفي العمرة كلها سواء 9. أولها تقليم الأظفار،
والثاني الأخذ من الشعر سواء شعر الرأس أو غيره. الثالث لبس المخيط، والمراد بالمخيط هو اللبس المفصل على عضو أو أعضاء من البدن سواء كان بخيوط أو بغير خيوط، ووجود الخيوط إذا ما كان مفصلا هذا لا يجعله مخيطا. الرابع تغطية الرأس، والخامس الطيب. هذه الخمسة إذا فعل واحد منها فعليه فدية الأذى على التخيير، إما يذبح إما يصوم 3 أيام أو يطعم 6 مساكين أو يذبح شاة. السادس من المحظورات الصيد، والصيد إذا صاد في الحرم فهو مخير. إذا صاد في الإحرام، طبعا حتى الصيد في الحرم إذا صاد في الإحرام فهو مخير بين أن يذبح مثل ما صاده إن كان له مثل، أو يطعم بقيمة المثل مساكين، لكل مسكين مد برة ونصف صاع من غيره، أو يصوم عن كل مسكين يوما. وهناك محظور من المحظورات ليس فيه كفارة، عقد النكاح إذا تم في الإحرام فسد النكاح، يقع النكاح فاسدا، ولهذا لا يوجد كفارة. والسادس أو الثامن هو الوطء وهو الجماع، وسيأتي ذكره. التاسع المباشرة، والمباشرة إن كانت قبل التحلل الأول ففيها شاة، المباشرة فيها شاة. نأتي بالنسبة للوطء أيها الإخوة الكرام، وهو الجماع. إن كان الجماع قبل التحلل الأول ترتب عليه 4 أمور. والأمر الأول من جامع قبل التحلل الأول فعليه 4 أمور. قبل ما نعرف هذه الأمور ال4 نريد أن نعرف ما معنى التحلل الأول. يوم النحر فيه 3 أعمال، الأول رمي جمرة العقبة، والثاني الحلق والتقصير، والثالث الطواف ومعه السعي. فإذا أتى 2 من هذه ال3 فقد تحلل التحلل الأول، وإذا أتى بها كلها فقد تحلل التحلل الثاني. فلنفترض أن رجلا جامع قبل أن يرمي جمرة العقبة، وقبل أن يحلق، وقبل أن يقصر، وقبل أن يطوف. ما تقولون فيه؟ يترتب عليه 4 أمور. أولا فساد الحج. طيب يوم تقول له فساد الحج يبغى يرجع لديرته، هل معنى فساد الحج أنه خلاص يمشي يترك المناسك؟ لا، يفسد الحج ويلزمه إكماله، مع أنه فاسد يلزمه إتمام الحج الفاسد. الأمر الثالث عليه بدنه، تمام. والأمر الرابع يلزمه قضاء هذا الحج من السنة الجاية يروح يقضي هذا الحج، ولا أدري عاد يعطونه تصريح ولا لا، لكن كذا يقول الفقهاء يجب عليه إيش؟ القضاء من العام المقبل. طيب إن كان الجماع بعد التحلل الأول، إذا جامع قبل التحلل الأول عرفنا، إذا جامع بعد التحلل الأول قالوا عليه شاة، عليه إيش؟ شاة. طيب إذا جامع بعد التحلل الثاني فعليه إيش؟ لا يا شيخ، مر معنا أن عليه الغسل، صح، فعليه الغسل لكن ليس عليه كفارة. نعم. طيب بالنسبة للعمرة أيها الإخوة الكرام، العمرة لها أركان، وهي الطواف، أولا الإحرام، والثاني الطواف، والثالث السعي. ويجب في العمرة الإحرام من الميقات، والحلق أو التقصير، ولا بد من تعميم جميع الرأس. والعمرة واجبة مرة في العمر. وأما الذبائح فعندنا الذبائح الهدي والفدية والأضحية والعقيقة. نبدأ. طبعا الهدي فيه هدي واجب وفيه هدي مستحب. متى يكون الهدي واجبا؟ على المتمتع والقارن، من عداه فإن الهدي في حقه مستحب. الفدية سبقت معنا في المحظورات أنه المحظورات قد يجب عليه فدية يذبح شاة. وأما الأضحية فإنها مستحبة وليست بواجبة. وهذه الذبائح أيها الإخوة الكرام تكون من 3 أجناس: الإبل والبقر والغنم. خلاص. ووقت الأضحية ما هو؟ وقت الأضحية يبدأ من بعد صلاة العيد إلى غروب شمس اليوم 12. يعني أيام الذبح 3 ولا 4؟ المذهب يقولون 3، يوم العيد ويومان بعده صارت 3. بعض أهل العلم وعليه الفتوى يقولون كم؟ 4 أيام، فيصير عندنا يوم العيد وأيام التشريق 3. وأحكام الأضحية من أحكامها مشروعية التثليث، أن يأكل ثلثا ويتصدق بثلث ويهدي ثلث. ومن أحكام الأضحية أنها إذا عينت تعينت. الأضحية أيها الإخوة في الأصل مستحبة وليست واجبة، لكنه إذا اشترى مثلا شاة أو عنده شاة وقال هذه أضحيتي،
فإنها تتعين، ولا يجوز أن يترك الأضحية أو أن يبدلها بغيرها، إلا إذا أراد يبدلها بأفضل منها ما في مشكلة. بالنسبة للأعمار أيها الإخوة الكرام، الإبل ما هو السن المجزئ فيها؟ 5، والبقر 2، والغنم فيه تفصيل، إن كانت من الضأن فيكفي 6 أشهر، وإن كانت من الماعز فما له سنة. أما بالنسبة لمسألة العقيقة التي تذبح عن المولود، والمستحب أن تذبح يوم السابع إذا تيسر، إذا ما تيسر في اليوم السابع يذبحها في اليوم 14، إذا ما تيسر في 21، إذا لم يتيسر بعد ذلك نقول متى ما تيسر تذبحها، ما تراعي الأسابيع بعد ذلك. وتكون عن الذكر 2 وعن الأنثى 1. هناك عيوب تمنع من إجزاء الأضحية ومن إجزاء العقيقة، وهي العوراء البين عورها، والمريضة البين مرضها، والهزيلة التي لا تنقي، ونحو ذلك من العيوب. هذا ما يتعلق بمسائل المناسك. ننتقل الآن إلى مسائل الجهاد، فلنتعرف أولا على حكم الجهاد. الجهاد أيها الإخوة الكرام من العبادات العظيمة، بل إن أفضل ما يتطوع به هو الجهاد. في خلاف بين أهل العلم ما أفضل ما يتطوع به، هل هو الجهاد ولا طلب العلم ولا الصلاة؟ المعتمد في المذهب عند المتأخرين أن أفضل ما يتطوع به الجهاد. الجهاد تارة يكون فرض عين، ويكون فرض عين في 4 أحوال. الحالة الأولى رفع الحصار، إذا حاصر العدو بلدا من بلدان المسلمين وجب على أهل ذلك البلد أن يرفع الحصار عن أنفسهم. الثاني دفع الصائل، إذا صال عدو على بلد من بلدان المسلمين وجب على أهل هذا البلد أن يدفعوا هذا العدو الصائل، ويكون في حقهم فرض عين. الثالث إذا استنفر ولي الأمر، إذا الإمام ولي الأمر استنفر شخصا للجهاد، أو استنفر طائفة للجهاد، أو استنفر المسلمين عموما للجهاد، صار الجهاد فرض عين على من استنفر. قال صلى الله عليه وسلم لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونية، وإذا استنفرتم فانفروا. واضح؟ الأمر الرابع حضور الصف، فإذا حضر الصف فإنه لا يجوز أن يفر. نحن قلنا أفضل ما يتطوع به الجهاد، راح واحد لا خلاص عندك راح يتطوع بالجهاد، يوم حضر الصف وراء الروس تتطاير كذا، قال لا خلينا ناخذ بالقول الثاني أفضل ما يتطوع به الصلاة ولا طلب العلم، وأراد أن يفر يجوز نقول خلاص صار في حق إيش؟ فرض عين. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار. ما عدا ذلك يكون الجهاد فرض كفاية. لكن الجهاد أيها الأخوة الكرام شأنه شأن العبادات الأخرى لها شروط. نحن حينما نقول الجهاد من أجل العبادات، أو حتى لما نقول الصلاة من أجل العبادات، واحد صلى بدون وضوء يصير عبادة ولا معصية؟ معصية، بل إن بعض أهل العلم يقول هذه من الكبائر، وبعضهم أشد من ذلك. الحنفية يكفرون من تعمد الصلاة محدثا. فنقول أنه لا يلزم من كون الشيء أنه نقول عبادة معناها أنه كذا كيفما اتفق. لا بد في العبادة أن يؤتى بها على الوجه الشرعي بالشروط الشرعية. الصلاة لها شروط، الزكاة لها شروط، الحج له شروط، له أركان، له واجبات، الجهاد له شروط. هناك شروط تتعلق بالمقاتل. من الذي يجب عليه الجهاد؟ قلنا الجهاد يكون أحيانا فرض عين. على من يجب؟ عندنا 6 شروط أو 7. الأول أن يكون مسلم خرج به الكافر، الثاني البالغ خرج به الصبي، الثالث الذكر خرج به المرأة فالمرأة لا يجب عليها القتال، الرابع عاقل خرج به المجنون، الخامس مستطيع خرج به الأعمى العاجز المشلول. قال الله عز وجل ليس على الأعمى حرج ولا على المريض حرج. السادس الحر فلا يجب على العبد. هنا شرط سابع يتعلق بالجهاد، وهو أن يكون المقاتل مأذونا له. الإذن من قبل من؟ من قبل الإمام ولي الأمر. ولهذا صاحب الزاد يقول ولا يجوز الغزو إلا بإذنه إلا أن يفجأهم عدو يخافون كلبه. يعني واحد جاء العدو ومسك المسدس بيذبحه، فهل يجب نقول ما يجوز أن تدافع إلا تروح تستأذن الإمام، ولا يدفع عن نفسه؟ يدفع عن نفسه، هذا ما يمكن فيه. لهذا يقولون إلا أن يفجأهم عدو إيش؟ يخافون كلبه، يعني يخافون شره. واضح؟ وكذلك إذن الوالدين في الجهاد، فإذن الوالدين لا بد منه إذا كان الجهاد تطوعا. قلنا إلا إذا تعين الجهاد عليه، مثل ما لو جاءه واحد بيقتله
تمام؟ فهنا إذا كان الجهاد متعينا على هذا الشخص يدفع عن نفسه ولا ينتظر بذلك الإذن. فإن جاهد بغير إذن الإمام فهذا لا يجوز. أما المقاتل، من هو الذي قتاله يعد من الجهاد الشرعي؟ هل كل قتال يكون قتال من الجهاد الشرعي؟ قال لك عندنا 6 شروط. الشرط الأول في المقاتل أن يكون كافرا، أما قتال المسلمين فهذا ليس من الجهاد. ولهذا من أعظم الذنوب ومن أعظم الخطايا ومن أكبر الكبائر قتال المسلم. النبي صلى الله عليه وسلم قال: سباب المسلم فسوق وقتاله كفر. ومن أعجب العجب أيها الإخوة الكرام أن يتقرب شخص لله عز وجل بأعظم الجرائم وأكبر الكبائر. هذا عجب عجاب، وسبب هذا هو اجتماع الجهل تمام مع حماس أهوج. فانظر الإنسان إذا لم يكن عنده علم ولم يكن يصدر عن صراط الذين أنعم الله عليهم فإنه يضل ضلالا لا نهاية له، ولا تتوقع أين تنتهي ضلالته. يعني هل تتخيل أن إنسان يتقرب إلى الله عز وجل بقتل المبشر بالجنة أفضل أهل زمانه ويمشي على وجه الأرض علي بن أبي طالب رضي الله عنه؟ لو واحد قتل فاسق من فساق المسلمين وفاجر من الفجار لكان متوعدا بقول الله عز وجل: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له جهنم وساءت مصيره. صح ولا لا؟ فكيف بمن يقتل المبشر بالجنة الذي يمشي على وجه الدنيا وهو من أهل الجنة وهو أفضل إنسان في ذلك الزمان لا يوجد، فيأتي واحد ويقتله. تتخيل يقتله وهو يعتقد بأنه مذنب ومجرم ويروح يستغفر ويبكي؟ لا، يعتقد أنه في أعظم الناس عند الله وأنه يتقرب إلى الله ويدخل الجنة لأنه قتل علي بن أبي طالب رضي الله عنه. شوف الضلال وين يروح إذا ما اهتدى له وما تنور بنور العلم وما سار على طريق أهل العلم، ما تتوقع وين ينتهي به الضلال. حتى قال الضال الآخر يمدح هذا الذي قتل علي بن أبي طالب، يقول: يا ضربة من تقي ما أراد بها إلا ليبلغ من ذي العرش رضوانا، إني لأذكره يوما فأحسبه أوفى البرية عند الله ميزانا. نسأل الله العافية. شوف كيف الضلال. ولهذا يا أخوان لا يجوز للإنسان أن يقدم على شيء من أمر دينه إلا على علم وعلى بصيرة وعلى نور من الله. والله عز وجل وصف الصراط المستقيم بقوله: الصراط الذين أنعمت عليهم. تبغى تعرف الطريق اللي أنت ماشي فيه صح ولا لا؟ شوف من قدامك مجاهيل لا يعرفون بعلم ولا بهدى، معناه أنك ماشي غلط. قدامك أهل العلم المشهود لهم الذين عرفتهم الأمة وشهدت لهم، معناه أنك ماشي صح. أما إذا كنت تمشي في صراط لا يعرف فيه أحد من أهل العلم فأنت على طريق خطأ. ومن العجاب هذا الذي يحصل في بلدان المسلمين، يأتي إنسان ليقتل الركع السجود ويظن أنه يدخل إلى الجنة. هذا طريق النار ترى، مو طريق الجنة. لكن العجب الضلال الجهل، الله المستعان. إذن المقاتل يكون كافرا، أما المسلم فقتاله هذا ليس من الجهاد. حتى الفقهاء يقولون إن قتال أهل البغي الذين يخرجون على الإمام، سيأتي معنا ذكرهم، يخرجون على الإمام بتأويل سائغ، فهؤلاء يقاتلون. لكن يقول الفقهاء هذا قتالهم له أحكام غير أحكام الجهاد، مع أنهم يقاتلون بحق. سيأتي معنا قتال أهل البغي إن شاء الله. الثاني أن يكون حربيا، خرج بالحرب الذمي والمعاهد والمستأمن. من قتل معاهدا لم يرح رائحة الجنة. ما هو كون الإنسان كافر معناها خلاص أنه يحل دمه، قد يكون مستأمن والأمان يحصل بكلمة، يعصم دمه بكلمة. لو قال كافر من الكفار قال مسلم أنا أمنته، هذا في ذمتي وفي جواري، لا يجوز أحد أن يقتله. واضح؟ الثالث أن يكون بالغا فلا يجوز قتل الصبيان. الرابع أن يكون عاقل فلا يجوز قتل المجانين. الخامس ذكر فلا يجوز قتل النساء. السادس أن يكون من أهل القتال، فلا يجوز قتل شخص مشلول أو كبير في السن ليس عنده قدرة على القتال، فهؤلاء ولو كانوا من الكفار فإنه لا يجوز قتلهم. طيب، في استثناء على هذا، نقول من لا يجوز قتلهم؟ المرأة والصبي والشيخ الفاني والأعمى والزمن والراهب، لأن هؤلاء ليسوا من أهل القتال فلا يجوز قصدهم بالقتال. لكن يجوز قتلهم في الحرب وفي الجهاد في حالتين. الحالة الأولى قتلهم تبعا،
النبي عليه الصلاة والسلام روي أنه رمى الطائف بالمنجنيق. المنجنيق إذا أصاب ما يفرق بين صبي وامرأة وغيره، صح ولا لا؟ لكن يحصل هذا تبعا، ولهذا يقول أهل العلم إذا رموا الكفار بما يعم به الإتلاف فإنه يحصل قتل النساء والأطفال تبعا. الثاني إذا قاتلوا أو أعانوا، يعني لو أن على سبيل المثال المرأة كانت تقاتل في ضمن الجيش العسكري وتحمل السلاح فإنه يسقط التحريم في قتلها. كذلك إذا كان شيخ مثلا فاني وكبير وهو الذي يضع خطة الحرب وهو الذي يوجه المعركة وإن كان لا يحمل السلاح فإنه يدخل في جواز القتل لا في تحريم قتله. بالنسبة للغنائم التي تتحصل أيها الأخوة الكرام، يقول الفقهاء عندنا تارة يحصل أسرى. الأسرى ما الحكم فيهم؟ إن كان هؤلاء الأسرى ممن يجوز قتلهم اللي ذكرناه اللي هو الكافر الحربي البالغ العاقل فإن الإمام يخير فيه بين 4 أمور: إما القتل أو المن العفو يعني، أو الفداء يأخذ منهم فدية لإطلاق سراحهم، أو إيش؟ الاسترقاق أن يكونوا رقيقا وعبيدا. وأما من يحرم قتلهم كالنساء والأطفال فيكون رقيقا ولا يجوز قتله. وأما الأموال التي تتحصل، الأموال المنقولة سيارات مثلا، أموال ذهب فضة، فهذه يخرج منها أولا الأسلاب. إيش الأسلاب؟ في الحديث قال صلى الله عليه وسلم: من قتل قتيلا فله سلبه. فإذا قتل القتيل في المعركة أخذ من الذي يستحق معه من سلاح وأموال؟ قاتله، يخرج السلب لقاتله. ثم الخمس بعد ذلك، والخمس هذا يقسم 5 أخماس. تمام؟ الخمس يقسم 5 أخماس التي جاءت في قول الله عز وجل: فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل. ثم بعد ذلك النفل، والنفل هو الزيادة على السهم. يعني كأن يقول الإمام مثلا ولي الأمر يقول: من فتح هذا الحصن فله كذا وكذا، فيعطى هذا. ثم بعد ذلك يقسم الباقي على من شهد الوقعة، يقسم كل واحد يأخذ سهم إن كان راجلا، وإن كان راكبا ف3 أسهم، سهم له وسهمان لفرسه. يعني افرض أن عددهم 100 كلهم على أرجلهم، خلاص كل واحد يأخذ 1%. إذا كان فيه واحد افرض عددهم 97 راجل وواحد راكب، الراكب هذا له 3% والبقية لكل واحد 1%. وأما الأراضي إذا فتحوا بلدا فإن هذه الأراضي المغنومة يخير الإمام فيها بين أمرين: إما أن تقسم مثل ما قلنا، أو يوقفها يجعلها وقف على المسلمين ويجعل عليها خراج يؤخذ ممن هي في يده، وهذا الخراج يصرف في مصالح المسلمين كما فعل عمر رضي الله تعالى عنه بأرض مصر والشام والعراق. يبقى عندنا مسألة وهي المصالحة. إذا حصل صلح بين المسلمين وبين الكفار على ترك القتال، هذه لها 3 صور المصالحة. الصورة الأولى عقد الذمة، والصورة الثانية الهدنة، والصورة الثالثة الأمان. نبدأ أولا بالذمة. ما صورة الذمة؟ الذمة يفتح المسلمون بلدا من بلدان الكفار يكونون من أهل الكتاب أو من المجوس، فيخيرونهم: تبون تسلمون؟ قالوا ما نبغى نسلم. تدفعون الجزية؟ قالوا نعم ندفع الجزية. فحينئذ يدفعون الجزية ويكونون بعبارة معاصرة في حكم المواطنين في هذا البلد المسلم، ويدفعون الجزية ويقرون على حالهم، ما تلزمهم بالإسلام. تمام؟ لهم أحكام تختص بهم يسميها العلماء أحكام أهل الذمة، وصنفوا فيها تصانيف. وشرط عقد الذمة أن يكون من قبل الإمام، ما يجي واحد من أفراد الناس يعقد ذمة، لا، إنما يكون من الإمام أو من نائبه. الأمر الثاني أن يكون لأهل الكتاب أو المجوس، فلا يعقد لسائر أنواع الكفار، وإن كان بعض أهل العلم مثل الشيخ الإسلام تيمية يجوز عقد الذمة مع جميع أنواع المشركين. الثاني من أنواع المصالحة وهو الهدنة، والهدنة هي مصالحة دولية بين دولتين، فيأتي البلد المسلم ولي الأمر في البلد المسلم ويتعاقد مع مثلا السلطان في البلد الكافرة على أن يترك القتال بينهم، وأنه لا يكون بينهم قتال، فتكون رعية هذا البلد المسلم في أمن من هذا البلد، والعكس بالعكس. ويشترط في الهدنة أن لا تكون مؤبدة، يعني لا يجوز أن تعقد الهدنة يقول خلاص نترك القتال ما بيننا إلى قيام الساعة، لا، يكون لها مدة محددة. تمام؟ لا بأس أن تزيد عن 10 سنوات، لكنها تكون مدة يحددها الإمام بما يراه من
المصلحة، والذي يعقد هذه الهدنة الإمام ولا يعقدها أحد الناس. أما النوع الثالث فهو الأمان. الأمان ما صورته؟ صورته مثلا كافر جاي البلد من بلدان المسلمين لتجارة أو لزيارة أو نحو ذلك فأعطي الأمان. قال واحد، والفقهاء يصححون الأمان حتى من أحد الناس، فلو قال هذا في أماني. طبعا الآن نظمت الأمور، صار فيه قوانين وأنظمة وكذا، لكن في السابق النبي عليه الصلاة والسلام قال قد أجرنا من أجرت يا أم هانئ. واضح؟ فإذا أعطي الكافر الأمان لا يجوز العدوان عليه ويحرم دمه وماله. لكن الأمان يشترط فيه شرطين. الشرط الأول أن يكون من مسلم عاقل، ما نقول يشترط أن يكون من الإمام، يكون من مسلم عاقل. الشرط الثاني أن يكون الأمان مؤقتا ب10 سنين بحد أعلى، ولا يجوز الزيادة على ذلك. هذا ما يتعلق بين المصالحة. طيب خلينا نأخذ الفروق. وش الفروق بين الذمة والهدنة والأمان؟ من جهة المدة ايش رايكم؟ من جهة المدة، الذمة لها مدة محددة؟ لا، الذمة مؤبدة. الهدنة لا تكون مؤبدة لكن ليس لها حد أعلى. والأمان له مدة 10 سنوات وأقل. من جهة من يعقده، الذمة الإمام فقط، الهدنة الإمام كذلك، الإمام أو نائبه طبعا. الأمان أي واحد من المسلمين مسلم عاقل. واضح؟ هذه بعض الفروق. طيب من جهة من يعقد له، الذمة تعقد لمن؟ فقط أهل الكتاب والمجوس. الهدنة أي صنف من أصناف الكفار، وكذلك الأمان لأي صنف من أصناف الكفار. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يفقهنا في الدين وأن يعلمنا ما ينفعنا وأن يجعل ما تعلمناه علما نافعا ولوجهه خالصا. وبعد الصلاة بإذن الله تأخذون المذكرة حقة المعاملات، نبدأ إن شاء الله بعد الصلاة في قسم المعاملات. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.